الله وبركاته. في الحلقة السابقة فهمنا واش هو ال PLC، les composants ديالو، كيفاش يخدم، la différence ما بين les entrées و les sorties. اليوم راح نبداو la programmation، راح نبداو نفتحو ال logiciel TIA Portal، نكريو فيها premier projet، نشوفو كيفاش نديرو la configuration، نعرفو شنو هو TIA Portal. الحاجة الأولى، TIA Portal هو logiciel من عند سيمنز، نبروغراميو به les PLC، les HMI، نديرو la diagnostic تاع les automates، les HMI et tout. كاين فيه بزاف des versions، شوف la version اللي تساعد ال PC ديالك وخدم بها. انايا عندي TIA Portal version 17. راح نفتحو ال logiciel ونشوفو كيفاش نكريو un projet. هنايا كيما هكذا يتفتح لنا ال logiciel la première fois. نتايا تروح un bon logiciel راه en anglais، اذا كان عندك l'installation en français خدم بها en français. Créer nouveau projet، تسمي projet تاعك، راح نسميوه formation PLC pour les débutants. دير créer un projet. هنايا après ما كرينا projet، هكذا تفتح لك la fenêtre تاعك. تقدر تروح تشوف view project، تقدر تاجوتي la configuration تاعك. هنايا نبداو ب la configuration، après نشوفو l'interface اللي راح نخدمو فيها. Add new device، راح نخير l'automate 1200 اللي راح نخدمو به تقريبا la formation complète. هادو هما les étapes، تقدر كي تفتح ال projet تزابيهم عادي. Bon، هنايا la configuration تاعنا تاع l'interface تاعنا تجي هكذا. من هنايا à droite عندك le CPU، on sait jamais تحب تبدل le CPU تاعك، les entrées، les modules d'entrée، les modules sortie، les modules d'entrée analogique، les modules sortie analogique، les modules de communication، des autres modules مازال مهضرناش عليهم. دوكا هنايا انايا حبيت الحاجة الاولى، كي تكليكي هنايا طلع هادية propriétés، تشوف واش l'automate تاعك واش فيه. تقدر en général هنايا la description تاع l'automate ديالك، تعرف est-ce que يساعدك ولا ما يساعدكش، la mémoire تاعو، l'alimentation، شحال فيه من entrée، شحال فيه من sortie، شحال فيه من entrée analogique، la vitesse، la communication. من هنايا تقدر تفهم exactement واش راك حاب. تبع l'article تاعك هنايا باش تشوف مع réalité، parce que يقدر يجي une référence واحدة اخرى، version واحدة اخرى. كيما راكم تشوفوا هنايا change firmware version، تقدر تهبط، تقدر تطلع 4.6، تقدر تهبط تيليشارجيهم من ال site. كاش مرة نديرو autre vidéo نشوفو كيفاش نتيليشارجو firmware. دوكا par exemple نسيو نزيدو les entrées et les sorties، حاجة basique. هنايا خيرت une référence، خلاص تمش. Mais كي تكون تخدم un projet réel لازم تهمك la référence، متخدمش ب référence. خلاص اللي عندك في ال réalité اجوتيها هنايا. Par exemple هنايا دوكا c'est bon، درنا la configuration تاعنا. نقدرو هنايا نشوفو les entrées تاعنا غير في l'automate واش كاين. عندنا deux entrées analogiques، كيفاش نعرفوهم؟ IW، IW ولا QW هما les entrées analogiques. هنايا ولا تكون int، كي تكون booléen يعني يا un يا zéro. هنايا عندنا les entrées تاعنا وهنايا les sorties تاعنا. كيما راكم تشوفو هنايا عندك projet وين تسوفغاردي، وين تفتح un autre projet تاع يكون عندك في ال PC، تكري nouveau projet. هنا edit ما فيهش حاجة كبيرة. عندك دير copier coller تسيليكتي all et tout. ال view هنايا واش عندنا في l'interface، تقدر اليوم كوشين هنايا كامل تلقاهم هنايا. واش par exemple تحب تخدم بحاجة واحدة أخرى، تحب تزيد تحب تنحي ما يهمش. زيد هنايا اونلاين باش تدخل اونلاين مع l'automate ولا تحب دير start simulation تقدر ديرها من هنايا، تقدر ديرها من هنايا. تدخل اونلاين كي يكون عندك automate réel، دير backup، دير télécharger، دير upload، start stop pour le CPU et cetera. Options هنايا تزيد هذو من بعد نهضرو عليهم، هذا ال système شوية avancé. ال help تاعك تحب ديرو هنايا، تحب دير F1 يطلع لك ال help تاعك. بعد ما شفنا l'interface تاع TIA Portal، شفنا وين نديرو la configuration كيفاش نديروها، نروحو نشوفو كيفاش ندخلو les inputs و output تاعنا. كيما هنايا رانا نشوفو نقدرو في ال configuration hardware نتبعو ال schéma électrique تاعنا ونسميو les inputs تاعنا و les outputs تاعنا. هنايا كل ما تكليكي على هذا مادام راك input output tag، اي module تكليكي عليه يعطيلك les bases اللي فارغين اللي تعمرهم نتايا هكذا على حساب. هنايا l'adressage، كيما l'adressage هنايا حنا نقدرو نبدلوه. كي تروح هنايا en général، تروح هنايا شوف فين تقدر تبدلو en général. لا exemple هنايا adresse star 8، انا نحب نديرو 10. يعاود يولي في ال 10. كي نعاود نجي هنايا هاهم هنايا 10 et cetera وهي رايحة. Bon نبداو par exemple نديرو entrée وحدة نسميها bouton poussoir، ونديرو sortie وحدة نسميوها بوبين. هكذا تقدر ديرها منا، sinon تروح PLC tag déjà تلقاهم اللي درتهم تلقاهم هنا. تحب منا تحب تزيد، كي تزيد هنايا واش كاين فيها؟ كاين le nom، كاين défaut، هنا ال type، l'adressage، هذا هما اللي تحتاجهم. انت واش تحتاج؟ تحتاج ال name، تحتاج ال type، تحتاج l'adressage. Après الاخرين بعد نهضرو عليهم ثاني. هنايا نقدرو نديرو par exemple bouton poussoir arrêt. هنايا شوف كي درت direct en défaut طلع لي sortie، parce que علاش يطلع لك هو en défaut يتبع لك كي 0.0 كي 0.1. انا دوكا هذا عندي entrée، نجي لهنايا نخير input 0.1 نديرو OK. لو كان نديرو 0.0 مع هذا 0.0 يعطيني défaut en jaune هكذا، يقول لك بلي déjà هاد l'adressage راك مستعمل. كاين des automates يديروهم par exemple كيما سيمنز كاين نديروهم، قادر تروح لشنايدر ما يديرلكش، تسمى لازم تتبع l'adressage نتايا كي تكون تخدم دير adressage صحيح. دوكا كي شفنا هنايا شفنا l'interface، شفنا كيفاش ندخلو input في l'automate، كيفاش نكريو output ثانيك، نديرو des tags تاعنا، l'adressage كيفاش نديروه. نروحو نشوفو la programmation تاعنا. هنا OB main هذا في السيمنز OB1 هو ال bloc principal تاع l'automate، اي حاجه تصرا فيه تصرا هنايا. Mais انا اليوم راح نخدمو بال ladder، وعلاش؟ Parce que اللي هو simple و beaucoup plus رايح les schémas électriques. كيما تخدم في schéma électrique تخدم هنايا، mais هنايا تقدر تتحكم اكثر على schéma électrique. Schéma électrique فيها principe لو كان تبدل شويه ما تمشيلكش، mais هنايا تموديفي كيما راك حاب نتايا، ال principe اللي راك فاهمو نتايا. رايحين نهضرو على ال NC contact NC، نهضرو contact NO، ونهضرو على la bobine. Par exemple هنايا كيما راكم تشوفو في schéma électrique، هذه هنايا واش عندنا؟ عندنا هنايا هي l'alimentation وهذه هي ال fin تاع la commande تاعنا. نروحو نشوف exemple صغير. Par exemple هنايا عندنا un démarrage direct avec la commande تاعنا. هذا un contacteur KM1، la bobine تاعو تاع KM1. لو كان ما نديروش un automate normal، نكليكو هنايا يتغلق ال circuit، يمشي تكسيكيتا la bobine تاع ال contacteur، يصرى ال maintien، تنحي يدك تمشي. هذا هو ال système تاعنا في ال commande électrique. هنا يكون contact ouvert كيما كان، يتغلق ال contact، تمشي تكسيكيتا la bobine، يصرى ال maintien، تنحي يدك منه تمشي. دوك نروح نشوفوها في ال système automatique. هنايا وشنو تكون عندك؟ entrée، تكليكي، يجوز منا، يروح يدخل l'automate. بعد l'automate يقرا ال programme تاعك كيما راك حاب نتايا، واش درت في ال programme، يعاود يخرج منا ويجي هنايا. Par exemple حنايا هذا ال défaut حبينا نسيبريميو، هذا هي ال défaut thermique نحبو نسيبريميوه، نخدمو ب l'automate، ما ندخلوش هذا في l'automate، تكسيكيتا la bobine، même يكون عندنا défaut تكسيكيتا، mais هنايا danger على الموتور. هذا ما كان. مادام ما عندناش disjoncteur هنايا، عندنا غير relais thermique، ما عندناش disjoncteur moteur اللي ما راش يطيح، ما يخليش لا سما ال circuit هنايا راهو يفوت 380 منا هنا. غير تغلق ال circuit هنايا، quel que soit ب l'automate ولا بال bouton poussoir، تيكسيكيتا هادي اللي تخدم مع la bobine تاعنا، يا تغلق ال circuit تجي ال contact. لو كان حنا نحبو نسيبريمو هذا، ندخلو l'automate، نجوزو منا، mais beaucoup plus حنايا ما نجوزوش منا. حنايا نعاودو هنايا، هذا l'orange هو يجي هنايا، يجي هنا باش هذا السير ها هنايا la protection تاعنا تكون في ال circuit commande مع l'automate وتكون مع ال mode manuel. هذا هو ال système تاعنا هنايا. دوك نروحو نسيو كيفاش نكسيتيو la bobine تاعنا، نشوفوها في التيبورطا. هنايا نديرو le bouton poussoir تاعنا BP كيفاش راح تكون هنايا. Non، هاك la bobine تاعنا هنايا كي نديروه sans maintien. كي نديروه sans maintien هنايا تسوفكاردي projet تاعك. Toujours ما تخدم حاجة sauvegarder projet، on sait jamais اذا ما كنتش PC portable ولا écrasement يصرالك في ال PC، PC يطفى وحده، la dernière version اللي خدمت بها تكون عندك. سيو نديرو une simulation هكذا. هنايا sans maintien، لو كان نتبعو schéma électrique فيها maintien، mais هنا رانا خادمين sans maintien. دوك نشوفو كيفاش ال système ديالنا يمشي. Charger، c'est bon. شوف كيما قلت لكم ساعة نقدر ندير en ligne منا ولا نجي ندير en ligne منا كيما نحب، beaucoup plus هنايا facile وين تكون مقابلاتك تخدم كيما تحب نتايا. هنايا كي دير هذوما النواظر باش تقدر تشوف ال programme تاعك كيفاش راهو تيكزيكيتا. هنا في هذا هو ال simulateur تاعنا اللي حنا نخدمو به في التيبورطا. كيما كملنا هنايا نروحو نفورسيو les entrées تاعنا. كيما راكم تشوفوا هنايا le circuit en vert، معناتها كاين le courant هنايا، la tension راهي لاحقة حتى لهنا. mais هنايا مادام ما كليكيناش le bouton poussoir تاعنا، هنايا كيما راكم تشوفوا ما كاش، لا ماهوش en vert، معناتها ماهوش ميكسيتي. نخدمو هنايا نديرو BP، نديرو bobine ونشوفو هنايا est-ce que راهي en un ولا en zéro، راهي false. هنايا قلنا دوكا نكسيتيو ال bouton poussoir تاعنا، نكسيتيوه تكسيتا la bobine، نحيو bouton poussoir تروح la bobine parce que ما عندناش منفي هنايا. mais حنايا لو كان نتبعو ال schéma تاعنا لازم نديرو maintien كيما هنايا راهم دايرين تاع ال contacteur، باش كي تنحي يدك من ال bouton poussoir le moteur ولا تبقى تمشي. دوك نشوفو هذا ال programme هنايا، هنايا هذا ال contact NO، بعدا نشوفو ال contact NC. نخليو un maintien نسميه in، نشوفو هنايا ال programme كيفاش راح يخدم. voilà شوف هنايا كي نكليكا على ال bouton poussoir تاعي ونحيت، مادام عندي un maintien c'est bon le maintien راه يخدم. mais هنايا واش خصني؟ خصني حاجة ندير بها arrêt، ما عنديش واش نحبس la ولا نحل l'excitation تاع la bobine تاعي. هنايا يجي le rôle تاع bouton arrêt، مادام ما عنديش bouton arrêt ما عنديش كيفاش نخدم. donc نزيدو في ال programme تاعنا bouton arrêt ونشوفو كيفاش يخدم ال programme تاعنا. est-ce que نزيدو NC، est-ce que نزيدو NO ونشوفو. هنايا دوكا راح نوريلكم directement la fonctionnalité باش الفيديو ما يجيش طويل شويه. alors نزيدوه NC directement. Est-ce que راني زايد un tac، voilà راني مسميه bouton arrêt. Voilà charger programme تاعي، ندخل en ligne. دوكا ال programme تاعي كان باقي يمشي. Une fois ندير arrêt يحبس كلش كيما راكم تشوف. دوكا شوف هنايا l'arrêt تاعي راهو NC. وعلاش يكون NC؟ Parce que النهار اللي ما نهار اللي لو كان نكليكي على ال bouton poussoir تاعي راهو رايح يفتح لي ال circuit. نهار اللي ما نكونش مكليكي على ال bouton poussoir ال circuit يكون fermé. Voilà كي ندير كي ندير هنايا ندير marche راه déjà démarra. دوكا شوف هنايا راهي en bleu، معناتها ال bouton poussoir ماهوش ميكسيتي. Une fois ندير arrêt يديسيكسيتا la bobine تاعي و le moteur تاعنا ولا يحبس. كيما هكذا يكون خلاص le vidéo تاعنا. عرفنا le contact NC، عرفنا le contact NC، عرفنا le contact NO، عرفنا la bobine. كيما راكم تشوفوا هنايا ال circuit تاعنا يبدا منا ويخلص هنايا. هذا هو ال système وال principe تاع la programmation. من مور هادو les vidéos ان شاء الله نحن نبداو نهضرو على les timers، les compteurs، نديرو un exemple كبير. تبعونا وما تنساش تابونيونا وديروا j'aime. السلام عليكم.